الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ما شاء الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ما شاء الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ما شاء الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ما شاء الله. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. ما شاء الله. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. صدق الله.